وصفتنا اليوم خطيرة، muffin cake نفس تاع الفنادق، ابدا ما بيختلف عنه لانه نفس طريقة الفنادق. حطيت رز، حطيت ورق الزبدة، بلشت حطيت البيض. طبعا انا رح اعطيكم مقدار صغير، انا مقدار كبير. فوق البيض طبعا فانيلا وسكر لغاية ما صار هيك القوام ابيض ونفش. بلشت اضيف الزيت، اضيف الحليب زي ما انتم شايفين، وبعدين فوق الطحين ضفت ال baking powder والكاكاو وبلشت اضيفهم فوق الخليط. شوفوا لي هالمنظر كيف الاضافة، يا سلام علي. هلا حطيت ال chocolate chips، اسحب يلي بتسحب، طلعوا لي هالسحبه محلاها يا عيني. صبيتهم وين؟ صبيتهم بورق الزبدة، حطيت ال chocolate chips وعلى الفرن على 180، هاي زي ما انتم شايفين. بعدين طلعتهم من الفرن وشوفوا لي شكلهم ما احلى، وكل الضيوف اللي اكلوا منهم حكوا كتير زاكي. شوفوا هيو من جوا، او صحتين.